النهاردة هنعمل مع بعض أكتر وصفة الكل بيحبها ومفيش اتنين بيختلفوا عليها، وهي البيتزا. وهقولك كل أسرار البيتزا اللي هتخليها تطلع معاكي أحلى بكتير من بره، بجد أحلى من بره. هقولك مقادير العجنة صح علشان تطلع معاكي مظبوطة، ويكون كمان طعم العجينة ذات نفسها حلو. يعني من أقل الإمكانيات هتكون، يعني لو حطيتي أي حشوة أيا كانت هيطلع طعمها حلو، لأن العجينة ذات نفسها هي اللي طعمها حلو، اللقمة طعمها حلو، وإزاي تطلع معاكي بيتزا مش عيش. أكتر الأخطاء اللي احنا بنقع فيها إن البيتزا بتكون قريبة جدا لطعم العيش، ملهاش علاقة بالبيتزا. وهتعرفي كمان طريقة الفرد علشان تكون معاكي طرية وما تنشفش وتبقى محجرة. طريقة التسوية ودي مهمة جدا، مدة التسوية في الفرن قد ايه علشان ما تنشفش معاكي، والسبب ان الجبنة ليه ما بتسحش، والتسوية زي ما انتي شايفاها بنفس الطريقة. ازاي كل ده احنا نعمله؟ والفيديو ده انا عاملة اسرع طريقة لصلصة البيتزا. هبقى اعمل لكم فيديو تاني منفصل لصلصة البيتزا من الالف للياء ازاي تعمليها في البيت. بس بجد في الفيديو ده انا كنت مستعجلة، فاضطريت ان انا اعمل صلصة سريعة جدا، تقدر تقولي عليها كده صلصة منجزة، خلصت معايا بسرعة. ازاي ده؟ اللي كل ده هنعرفه في الفيديو، بس الاول كده نصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ونسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا هشتغل في العجان، تقدري تستخدمي عادي بايدك عادي، بس زي ما قلتلكوا انا مستعجله فعايزه اعملها بسرعه جدا. وطبعا لو متاح عندك عجان بيريحك، بس تقدري تستخدمي ايدك عادي وسهله جدا. معايا هنا 3 كوبايات من الدقيق، اي كوبايه استعمليها، انا بستعمل الكوبايه المعياريه. معايا كده على ال3 كوبايات كيس من الخميرة الفورية، ومعايا ربع معلقة من السكر ورشة الملح. دول أساسي. ايه اللي يخليلي البيتزا اللقمة تطلع معايا طعمها حلو؟ هنحط كده معلقتين من اللبن البودر لو موجود، ومعايا كده أهم حاجة معلقة كبيرة كده من الزعتر. أنا حطيت معلقتين صغيرين، دول ما يعادل معلقة كبيرة من الزعتر، بس يكون الريحة بتاعته قوية، خلي بالك تكون ريحته كده حلوة. ومعايا معلقة صغيرة من البصل البودر، ونص معلقة صغيرة من الثوم البودر، وده غامق لاني انا عاملاه في البيت. لو انتي جايباه عادي من عند العطار يبقى هتحطي معلقة صغيرة من الثوم البودر. شوية الحاجات دي هتفرق جدا معاكي في العجينة. الزعتر، البصل والثوم بجد هيختلفوا جدا، وكمان اللبن البودر هيزود لي القيمة الغذائية، وكمان بيخليها طعمها حلو. وحطينا هنا كده حوالي ربع كوباية من الزيت، حطينا زيت الزيتون، تقدري تحطي اي نوع زيت متاح عندك، مفيش اي اختلاف. المية هنستخدم مية طبعا تكون دافية، ولا سخنة ولا ساقعة، علشان عايزين ننشط الخميرة. حطينا السكر وادي المية. لازم الأول احنا قلبنا الأول كده المقادير الجافة كلها مع بعض، وبعد كده اشتغلنا بالخطاف ده في العجان. والاول حطينا الزيت وخليناها تلف لفتين. لو انت هتستخدمي هتعمليها بايدك، تفركيها كده كويس بربع كوبايه من الزيت قبل ما تحطي الميه، ودي نقطه مهمه. انا خليتها لفت لفتين، وابتديت بعد كده احط الميه. خلاص اتعجنت معايا كده. تعرفي منين ان هي اتعجنت مظبوط؟ اول ما العجينه بتسيب الطبق اللي انت بتعجني فيه، خلاص مفيش اي حاجه لازقه فيه، خلاص هي بالطريقه دي حلو. ما تزوديش ميه كتير، ما تقلليش الميه، واحده واحده. العجينه بتكون ملزقه شويه، لما بتخمر هتبقى حلوه. هي دي كده العجنه الصح. لو انتي نشفتيها اكتر من كده وقللتي الميه هتبقى محجره معاكي، مش مظبوطه. بندهن كده الطبق نقطه زيت والعجينه، وبنغطيها ونسيبها في مكان دافي لحد ما تختمر. طبعا انا دورت في البيت على مكان امان ما اقولكوش عشان اشيل فيه العجينه دي من ادم ومحمد، يعني اللهم بارك فيهم، يعني ربنا يبارك لي فيهم ويهديهم. مفيش، هم عايزين يعجنوا، يعني ممكن الاقيهم قاعدين جوه الطبق. فحاولت ادور على مكان امان ما لقيتش، فنقلتها. جيت ادخلها الفرن ما دخلش طبعا الطبق العجان عالي، فحطيتها كده في طبق بلاستيك وغطيتها وخبيتها في الفرن.
قلبوا عليها الدنيا طبعا وما لقوهاش. انا سبتها لحد ما خمرت معايا كده، بسم الله ما شاء الله بقت جميله معايا. هنا كده لازم تدهني كده الحاجه اللي انت هتفردي عليها رشه من الدقيق. خلاص، الثلاث كوبايات دول عملوا لي 4 بيتزات وسط، يعني كبيرة في أصغر في أصغر. أكبر واحدة مقاس 28، يعني ممكن يعملوا لك 3 نفس المقاس مثلا. تمام. لو انت عايزة تكتري ممكن دي تعملي منها بيتزات اللي هي صغيرة، يعني مش الميني بيتزا، لا اللي هو قد الرغيف كده، أصغر شوية هيطلعوا لك أكتر. بس أنا عندي ال3 كوبايات طلعوا لي 4 بيتزات، أكبر في أصغر في أصغر، يعني يعتبروا إيه صغيرين شوية. معايا هنا طبق رشيت عليه رشة من الدقيق وقسمتهم كده وحطيتهم يرتاحوا، وابتديت إن أنا أفردها بالنشابة. بتفرديها النشابة فايدتها إن هي تطلعها لك كده رقيقة كلها نفس المقاس. خلاص، وبعد كده بنفردها كويس في الصينية. ما تخليهاش لا رفيعة ولا تخينة. تخينة بتبقى عاملة زي العيش، ورفيعة تنشف منك. السمك بتاعها بيكون زي ما انتي شايفاه كده في الفيديو. ولازم تفرديها كده بايدك بعد ما فردتيها بالنشابة. تمام. هنعمل كده. الطريقة دي هي اللي بتخلي النشابة اللي تخليها تطلع معاكي السمك بتاعها حلو اهي. تحاولي ان انتي تخليها تبقى مدورة بنفس الطريقة. خلاص، انا عملت 3 بيتزات، والكورة الرابعة انا شلتها. طب ازاي احتفظ بيها في الفريزر؟ في كيس في الفريزر، وبعد كده لما احب اشتغل بيها هطلعها، اسيبها تفك على مهلها خالص، وابتدي اشتغل بيها. هعمل ان شاء الله منها كده ميني بيتزا للاولاد علشان خاطر المدرسة. تمام. ودلوقتي كده اهم نقطة، ان بالشوكة كده تبتدي ان انتي تخرمي البيتزا بتاعتك، عشان لو سيبتيها هتنفش معاكي وهتبقى زي العيش بالظبط. خلاص، دي اهم كمان نقطة، بالشوكة بالطريقة دي. يبقى احنا عجناها وسبناها تخمر، وبعد كده قسمناها وسبناها لحد ما ترتاح شوية. ودلوقتي كده فردناها ونسيبها تاني في الصينية ترتاح كده قبل ما تعملي الصلصة كده وتحضري شوية الحاجات اللي هتحشي بيها. بعد كده يعني المدة دي اللي احنا سبناها فيها ترتاح في الصينية. طب الصلصة السريعة بسرعة دي، الصلصة اللي هي الصلصة الجاهزة. معايا هنا كده 4 معالق من الصلصة الجاهزة، حطيت عليهم بقى معلقة صغيرة مليانة كده محترمة من الزعتر، ونص معلقة من البصل البودر، ونص معلقة من الثوم البودر، ونص معلقة من الملح، وربع معلقة من الفلفل الأسمر، ومعلقة كبيرة من الزيت. بقى عندك أحلى صلصة بيتزا سريعة جدا. وزي ما قلت لكم هبقى أعمل لكم فيديو منفصل لصلصة البيتزا ازاي تقدري تعمليها في البيت، طبعا بتبقى جميلة جدا وريحتها حلوة. هنبتدي كده ان احنا نقسم الصلصة على البيتزا، ونبتدي ان احنا نفردها عادي كده بالمعلقة. مفيش اسهل من كده ولا اسرع من كده. امشي بس على الخطوات واحدة واحدة زي ما انت شايفة بالظبط، بجد هتكوني أستاذة في البيتزا. هتطلع معاكي أحلى بيتزا، وهتكوني فرحانة جدا إن عملتي بيتزا جامدة بجد. الكل هيشكرك عليها، وكمان احلى كتير من بره، ريحة وطعم وتسوية وكل حاجة، واوفر بكتير بكتير من بره. بجد بعد الفيديو ده مش هتشتري بيتزا تاني من بره. واليوم اللي هتقولي فيه انا حيرانة ومش عارفة اعمل اكل ايه، هتقومي تعملي بيتزا، لان هتبقى اسهل حاجة واسرع. ان انتي بسرعة كوبايتين دقيق هتعجنيهم، واي حاجة افتحي كده التلاجة وطلعي شوية حاجات، خلاص بقى عندك بيتزا. خلاص، يعني انا المره دي انا ما كانش عندي النيه ان انا اعمل بيتزا، انا طلعت شويه حاجات كده وقلت اعمل بيتزا يلا. هنا كمان هنحط كده رشه من الجبنه الموتزاريلا فوق الصلصه. طب ليه؟ علشان خاطر انا عايزه الحشو بتاع البيتزا يبقى ماسك فيها. اكتر الاخطاء اللي احنا بنقع فيها ان انتي لما تيجي تخلصي البيتزا وتيجي تقطعيها، تلاقي الحشو خاصم العجينه، ده في حته وده في حته تانية خالص، بيبقى كأنك عملتي عيش وغموس ملوش علاقة بالبيتزا. التكاية دي ان انت تحطي الاول رشة من الجبنة، لما بتسيح بتمسك الحشو فيها فعمره ما هيطلع منها. بجد جربيها. انا عملت 2 بالصدق وواحد بالبسطرمة. الصدق انا بديله غلوة
على النار ببق ميه كده، حوالي ربع كوبايه ميه، واديله غلوه عشان ينزل الماده الدهنيه اللي فيه، وبصفيه من الميه واسيبه يبرد، وابتدي ان انا اقطعه. وعملته بالطريقه دي. وحطيت بقى شرايح من الزيتون. حاولي ما تكتريش الزيتون عشان لما بيكون كتير بيخلي البيتزا حادقه. انا كده فتحت الفريزر، لقيت كام صبع كده كانوا مستخبيين في الجنب، طلعتهم. وعندي هنا كده فلفل كوبي. طبعا لو عندك فلفل الوان يا جماله، هيديكي طعم احلى. دوري كده دعبسي بس في التلاجة. انا هنا قطعته كده شرايح، والكام حته الباقيين قطعتهم قطع صغيره. انا هنا كده بتك على بس بالراحه، يعني مش تتكي جامد تفردي العجينه، لا، يا دوبك بتطبطبي عليها. عايزه الحشو يلزق شويه مع الجبنه والعجين كده بايدك، بالهراسه، حاجه بسيطه. وهنا بقى حطينا بسطرمه وبرده زيتون والفلفل. دورت في التلاجة على طماطم، ما لقيتش. عارفة بقى لو في طماطم تقطعيها حتت صغيرة كده وتحطيها، يا سلام. ولو فلفل ألوان يا جماله. في شوية جبن مش هتقول لأ. يعني ايه، حبشيها كده شوية حاجات. ابتدينا بقى اللي احنا نحط الجبنة الموتزاريلا. طب الجبنة ليه ما بتسيحش؟ علشان حضرتك بتكوني مطلعاها من الفريزر، بتكون متلجة، وتبتدي ان انت تحطيها على البيتزا. فلازم تكون بدرجة حرارة المطبخ. طب ليه ما بتشدش؟ علشان بتكوني زي حالاتي كده حطيتي حبة جبنة صغيرين. مش استخسار ولا حاجة، بس هي دي شوية الجبنة اللي كانوا موجودين عندي. يعني مثلا الثلاث بيتزات دول هيكونوا عايزين اكتر من نص كيلو الجبنة. تمام. التسوية بقى، ودي اهم نقطة. البيتزا بتقعد قد ايه في الفرن؟ بتقعد 10 دقايق بس. الفرن بيكون سخن على درجة حرارة 200 شغال. شيلي الشبكة، حطيها على اخر رف من تحت. مشغلة الفرن من تحت بس على درجة حرارة 200، الشبكة عند اخر رف. وابتدي ان انا احط البيتزا. هتقعد قد ايه؟ 10 دقايق. بعد ال10 دقايق هتلاقيها لونت من الجنب. ولعي الشواية. هتاخد بس وش الجبنة، بدل ما هي واخدة درجة حرارة المطبخ هتسيح معاكي بسرعة. كتري الجبنة على قد ما تقدري، هتديكي المطة اللي انت عايزاها. اي نوع جبنة مش هيفرق معاكي حتى لو هي السايبة. بس اهم حاجة ان تطلع معاكي بالطريقة دي. انا دهنت الاحرف بتاعة البيتزا بالفرشة كده بشوية زيت بس علشان تبقى طرية معايا وما تنشفش. طالعة بالطريقة دي سخنة اهي. طلعت معايا بسرعة من الصينية. الصواني ما بتلزقش فما دهنتش حاجة. لو عندك صينية يعني أي نوع تاني، ادهنيها رشة كده من الزيت، ما فيهاش أي مشكلة خالص. ايه تاني مقلتهوش؟ قلت كده التسوية، وقلت الصينية تدهن برشة من الزيت لو هي من النوع اللي بيلزق فيها البيتزا. لكن أنا ما دهنتش علشان خاطر دي ما بيلزقش فيها الحاجة. الجبنة زي ما قلت لكم واخدة درجة حرارة المطبخ، فيا دوبك ولعنا الشواية. ابص، ما عندهمش صبر، هما كانوا اللي انا بقطعه كانوا بياخدوه يجروا بيه. يا ريت تجربوه. بألف هنا وشفا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.